اجي تقرا. السلام عليكم ورحمة الله، معكم محمد قناة اجي تقرا. غادي نتابعوا الشابيتر الثالث ديال الميكانيك دي بوين. وصلنا للسينيماتيك، شفنا لي كوردوني، شفنا لي سيستيم كوردوني بربعة. دابا وصلنا للسينيماتيك، دابا دخلنا في الميكانيك فين غادي نستعملوا هادوك لي روبير، هادوك لي عفوا دوك لي سيستيم اللي شفنا. عندنا تعريف السينيماتيك اللي هي ليتود، اللي هي الدراسه ديال واحد ديال الحركه، دراسه الحركه ديال واحد الجسم. حنا هنا غادي نشوفوا نقاطي ان بوين مثلا، مثلا بحال بيا ولا داكشي غادي ندرسوا الدراسه ديالها. عندنا بعدا باش نتفاهموا عندنا الميكانيك سوليد والميكانيك دي بوين، يعني شي حاجه نقطه وشي حاجه ديال الجسم، جسم يمكن نعتبروه نقطه. المهم سوليد غادي تقراو مع الاخ حسن، غادي تقراو مجموعه ديال ان سوليد هو مجموعه ديال لي بوين. حنا دابا غادي نخدموا لي بوين، يعني لي بوين هما لا باز باش تشوفوا السوليد. فوالا عندنا التعريف كيقول لا سينيماتيك ليتود دي موفمون دي كور انديبوندامون دي كوز كي لي برودويز، يعني دراسه ديال الحركه ديال الجسم. المهم غادي نشوفوا داكشي بيان ديتايي. عندنا لي بارامتر اللي غادي نحتاجو. عندنا اكس غادي نوليو دابا نستعملو، غادي نوليو نخدمو ديبون دو طون. فوالا غادي يعني الوقت غادي يولي عنده واحد الدور. عندنا اكس تيغال اكس لي تي، y تيغال y لي تي، et z تيغال z لي تي. هما لي زيكواسيون بارامتريك دو لا تراجيكتوار. فوالا اي هادشي كامل le paramètre فيه هو le temps كي كنشوفو هنا t. le paramètre le temps t. فوالا هادشي علاش غادي نحتاجوه pour déterminer l'équation de la trajectoire ديال مثلا الممر. فوالا غادي نشوفو هنا عاوتاني واحد الفرق ما بين ان ريفيرونسيال et un repère. quoi c'est un référentiel؟ كيف كنشوفو تنعرفو تنديرو واحد ار كبيره او يعني المركز ديالو اي جي ك لا باز ديالو، و ان روبير اللي هو عنده حتى هو نفس هذا غير هو ما عندوش ار كبيره. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ لا ديفيرونس ترى اي لو طون. لو طون هو لا ديفيرونس، يعني فاش غادي نشدو هاد لا باز هادي علاش غادي نقولوها فيكس فيكس دون لو بير، يعني فاش غادي نديرو دي لا دي تي ديال اي تيكال دي ديال دي تي ديال جي تيكال دي ديال دي تي على دي تي ديال كا، يعني هنا تيكال زيرو حيت فيكس. فيكس ديبون دو طون، يعني فيكس مع مرور الزمن ما تيتغيرش. فوالا هنا غادي نبداو. بغيت نشرح لكم واحد الحاجه اخرى قبل ما نتابعوا في الدرس ديالنا. هذه اون بتيت انتروداكسيون سور لا سينيماتيك. عندنا شنو هي لا ديفيرونس ما بين لا ديفيرونسيال مثلا ديال او ام كيف شفنا هنا. عندنا هنا تيتا مثلا، هنا تنديرو تتبقى لنا في اي مثلا رو مثلا. هنا هادشي شفناه ياك كتبقى لنا شنو هي لا ديفيرونس ما بين هادي وما بين دي او ام اي تي على سور دي تيتا. علاش نديرو لا ديفيرونسيال لا ديريفي بارسيال او ام المتغير هو تيتا، وهنا تنديرو هاد سلاش كبيره في ايرو. علاش ما تنستعملوش هادي كنستعملو فاش يكون عندنا بزاف ديال المتغيرات. مثلا كيف شفنا عندنا اف لا فونكسيون في عندنا تيتا، عندنا رو مثلا، ولا عندنا هنا اكس يكغيك زد. هنا عندنا غير متغير واحد اللي هو تيتا، دونك هنا تنستعملو غير دي. فوالا هنا وضحت لكم الفرق. دابا غادي نمروا للفقره الثانيه. الفقره الثانيه اللي وصلنا ليها اللي هي مهمه هي لا فيتيس اي لاكسيليراسيون دان بوين ام او مثلا ان بوين quelconque par rapport à un référentiel qui s'appelle R de centre O. هنا كنديرو R زعما لو سونتر هو O، R ما داير ماشي زيرو، R O ياك R O صغيرة تنديرو. هادي تنرمزو لها باش نقولو بارابور. دونك غادي نكومونسيو بار on va commencer par le vecteur vitesse. السرعة دابا غادي ندرسو السرعة والتسارع. الفيكتور فيتاس في
ام بارابور ار ملي كنقراوها هذا السرعه ديال النقطه ام بدلاله يعني هذا لو ريفيرونسيال ار هي مشقه ديال لو فيكتور ام بدلاله الزمن. ما نساوش سلاش ار باش نعرفوا ان ريفيرونسيال خدامين فيه. حنا دابا غادي نعرفوا علاش كنستعملوا هاد سلاش ار. دونك من هذه هو لا ديفينيسيون دو لا فيتيس du point M par rapport à la référentielle R. Donc غادي نشوفوا هنا les vecteurs unitaires de ce dernier يعني اللي هو V sont fixes. علاش فيكس كي قلنا قبيله في الفيديو اللي في البارتي ليست البارتي الاولى indépendant du temps ديال الزمن. يعني الا كانت دي اي ولا سور دي تي تيغالا زيرو. فوالا عرفنا علاش دلاله الزمن فيكس. Donc si on considère un repère qui s'appelle R' ou R2', par exemple عندنا مثلا هنا اختارينا si on considère un autre référentiel عفوا ماشي repère un autre référentiel اللي هو R' اللي عنده لا باز ديالو هي e de prime g. هنا نديرو غير e prime g prime g prime k prime هادي لا باز ديالو. يقدر يكون عنده لو ميم او ولا يكون حتى هو شي او بريم، ما علينا. هنا لو ميم غادي تكون ها كيفاش غادي تولي لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس du point M par rapport à un référentiel qui s'appelle R' est égal à la dérivée du vecteur position en M par rapport à un référentiel R' qui قلنا sur dt يعني بدلالة الزمن. فوالا يكون هذا هو التعريف. بدلتي فين انت تخدم هنا غادي تبدل عاوتاني. الا كانت R' هنا غادي تخدم على R'، كانت R2' هنا تخدم على R2'. ونشوفوا هذا الشيء في الفيديو اللي يجي ان شاء الله. دابا وصلنا للنهايه ديال هذه الفقره اللي هي l'accélération du point M par rapport à référentiel R. l'accélération شنو هي؟ l'accélération كتعريف ديالها l'accélération est l'accélération du point M par rapport à R est égale à la dérivée de la vecteur vitesse du point M par rapport à R sur dt خدامين في le référentiel R. مابقيناش نقولوا ان روبير. ولا هي la dérivée seconde de la vecteur position OM par rapport sur dt par rapport à t المهم الريفيرونسيال هو R. من هنا غادي نكونوا انتهينا من الفقره الاولى والثانيه اللي هما مهمين في الدرس. في الشابيتر الثالث بخصوص لا سينيماتيك دي بوين غادي نشوفوا في الحصه الجايه لي سيستيم كوردوني غادي نربطوهم بهذا سيستيم كوردوني 3 ولا 4 غادي نربطوهم بلا فيتاس كل وحده كل ان سيستيم غادي نشوفوا لي كومبوزون ديالو في لي كومبوزون ديالو في الكارتيزيان لي كومبوزون ديالو في السيلندريك في السفيريك في بولار مي كل وحده بالفيتاس ديالها والاكسيليراسيون ديالها. من هنا نتمنى يكون عجبكم الفيديو، بارطاجوا مع صحابكم ونتمنى لكم الحظ السعيد. تحياتي.